وباقي الكاميرات اللي داير عندك في الدار ولا في المحل ديالك ولا الشركة ديالك، قد العالم كامل يشوفهم. ما تيقتيش؟ اجي نوريك. كاين هذا واحد من المواقع اللي تستغل الثغرات ديال كاميرات المراقبه، اللي هو موقع روسي، وكاين منهم بزاف surtout في ال dark web. هذا الموقع هذا تلقى فيه جميع انواع الاماكن والدول. عندنا كاميرا في الداخل ديال المنزل ديال شي ضحيه، piscine، شركات، معامل، ملاعب. Voilà، شوفوا معايا هنا حتى صالون كاين في فرنسا. تخيل معايا ان تكوني زبونه ديال هذا الصالون هذا، ولا انت صاحبه هذا الصالون هذا، وتلقاي راسك في live streaming على الويب، كلشي تيقد يشوف هذا الصالون هذا. الاخوان كيف شفتوا، اختراق الكاميرات شيء واقع لسوء الحظ. هادشي علاش ننصحكم انه ديما les mots de passe ديالكم، ديال les DVR، les NVR، les caméras IP يكونوا قويين. وكاين واحد الخاصية داروها الشركات، اغلبية ديال الشركات ديال المراقبة داروا هاد القضية هذه، تشفير l'image، cryptage ديال الصورة. تدير واحد الكود باش تقدر تكريبتي الصورة، واخا طيح على ال mot de passe ديال الكاميرا خاصك décrypter l'image باش تبان لك الصورة. اكتيفيو هاد القضية هذه. وتنتوجه لاصحاب الشركات والمعامل، اصحاب الشركات والمحلات الى اخره. من الاحسن ان يكون عندكم واحد ال matériel خاصكم ديفو ال parc ديالكم، ال réseau local ديالكم اللي هو ال pare-feu، الجدار الناري. ما تعاونوش على الجدار الناري ال software اللي تيجي مع الروتور ديال شركة الانترنت. خاصكم تاخذوا matériel appliance باش يحميكم من جميع انواع الاختراقات، وفيه مزايا متعددة اخرى بحال ال VPN الى اخره. غادي يكون appliance matériel بحال هذا، ولا عده شركات متعددة، كاين بحال هذا Juniper، كاين McAfee، كاين FortiGate، كاين WatchGuard، هناك شركات متعددة ديال ال pare-feu. من الاحسن تيكيبيو ال parc ديالكم بواحد من هاد les pare-feu باش تبقاو محميين وتحميو les données ديالكم وال data ديال ال client ديالكم. وشكرا.